هسه اقدر افتهم شنو الفيلم؟ في الفيلم فرح، وخلي افتح live مرة ثانية وهيك اشارك فانزاتي اجواء الاكشن اللي دنعيشها احنا. عوفك منها، اقدر افتهم ايش دا يصير؟ وشكو تفتهمي؟ كنا بالقفلة راح نموت. ما ادري ما نموت، عادي. الو هلو مسرة. لا اطمني، سلامات، فرح بخير. ولك يما فرح حبيبتي، انا راح اجي لبغداد وبعد ابد ما اعوفك. شي يصبرني لحد ما تجين؟ اني هسه قلبي راح يوقف. اسم الله على قلبك حبيبتي، كل شيء ما يصير. بس امي انت ليش هيك سويتي؟ ها ليش؟ غير افتهم ايش سويت. ولك الفضيحة اللي على النت، الفضيحة. فضيحتي ايش؟ اكيد اكو شي غلط. اني تربيتك، انتي تعرفيني كل الزين. هو اني اقول بابا ليش لاحقني؟ هو ادري بيه قلبه ما يرف علي، بس توصل بيه لحد انه ما يكلف نفسه يسالني ويحاسبني. مع الاسف بابا.